انا رجاء لطيفين كنبغي نبارك لاي امراة من احداث الساعة 24. كنبغي نقول لك عيد مبارك سعيد ليك يا لاله مولاتي، راكي ديما الفوق الفوق وديما فوق الراس وديما لاله ومولاتي وديما المغربيات الحادقات المرزنات، راه حنا فخورين بكم وكل عام وانتم بالف خير. وكنبغي نقول للشعب المغربي كامل داخل الوطن وخارج الوطن، كنقول لكم مبروك عليكم هذا رمضان بالصحة والسلامة وطولة العمر لكم ولحبابكم، والله يعطيكم ما كتمناو يا ربي، وتحفظ لكم وليداتكم والامهات والاباء حتى هما يخليهم لكم ربي. كنبغي نقول ديما حنا فخورين بالتمغربيات ديالنا حيت عندنا سيدنا محمد السادس نصره الله، يا ربي تشافيك ويا ربي تنصرك ويا ربي تعطيك العز ويا ربي تغلبك على اي واحد يقدر يحل فمه على المغرب، حيت انت جايب لينا العز وانت حامينا وانت تاج فوق راسنا وحنا فخورين بك، وديما الله الوطن الملك.